السلام عليكم حبيباتي، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير بصحة جيدة دائما يا رب. اليوم إن شاء الله غنقدمكم وصفة طبيعية لعلاج السعال والبلغم. هاد الوصفة جربناها حنا في الدار عاد جبت لكم. زوجي كان مريض بالسعال وشي حد عطالو هاد الوصفة، جاب لي المقادير طيبتالو وعطيتالو، اقسم بالله العلي العظيم إلا في 3 أيام تشافى. وكنتمنى الله يشافي كل مريض يا رب. هاد الوصفة كما قلت طبيعية، من معدلة من الجزر، وحنا كاملين كنعرفو فوائد الجزر. مكوناتها بسيطة بزاف، تكون موجودة في كل بيت. نبداو على بركة الله في تحضير الوصفة. بالنسبة للمقادير غنحتاجو 500 غرام من الجزر قشر، من بعد غنسلقوه في الماء. عندي كمية من الماء اللي تم سلق فيه الجزر. 4 المعالق من العسل الحر، استعملت عسل البرتقال. نجيب إناء غنعمل فيه الجزر اللي سبق لي كما قلت، سلقته في الماء بعد ما نقيته. غنضيف عليها 4 المعالق كبار العسل الحر. ماشي ضروري يكون عسل برتقال كما عملت انا، المهم غير يكون عسل من نوع جيد يعني الحر. الطحانة الكهربائية غنطحنو مع بعضو مزيان. من بعد غنضيف شويه من ديك الماء اللي طيبت فيه الجزر حتى غنحصلو على خليط متجانس بحال شي عصيده، يعني مخصوش يكون جاري بزاف وماشي قاصح. هنا بعد ما خلطنا الخليط مزيان غنجيب واحد القرعه الزاج، يعني واحد العلبه الزاج، نخوي فيها الخليط، نعملوه في الثلاجه ونبقى ناخذ منه من 3 حتى 4 المعالق يوميا. وخلال يومين أو 3 غتلاحظ بأن السعال بدا كينقص وكذلك الرية كتصفى. الحلقة ديالنا اليوم الثلاث. أسأل الله لي ولكم العفو والعافية في الدنيا والآخرة. إلى اللقاء في حلقة مقبلة إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.